في حدث يقام لأول مرة تحتفل البحرين برأس السنة الميلادية بمجموعة من الفعاليات الترفيهية العائلية وعرض ضخم للألعاب النارية. أول ما وصلنا كان المكان جدا زحمة، فعرفنا يعني إن الدعاية كانت مسوية شغل عدل. إحنا جايين عشان الألعاب النارية حق اليهال وكذي، فالمكان حلو، تنظيم حلو، القعدة حلوة والجو واجد صاير مرتب، وإن شاء الله 22 خير علينا. من عرفت إنه بيكون بيكون أول احتفال في البحرين هنا عندنا في الأفنيوز. أنا صرت يعني قلت حق مرتي إنه لازم نحضر ومع اليهال نشوف الألعاب النارية، والأجواء وايد حلوة والجو يساعد يعني. طبعا أول زيارة لي للبحرين وما شاء الله تبارك الله، ما شفت إلا ناس طيبة واستقبال جيد والجمهور ما شاء الله كبير جدا جدا، وإن شاء الله أتمنى دائما للشعب البحريني سنة مجيدة، وأتمنى للشعب إن شاء الله يعيشون في أمان وناس حلوين جدا جدا والله، وشاف الجمهور ما شاء الله. واشتملت أمسية رأس السنة الميلادية على فقرات غنائية وعروض تفاعلية متناغمة بالألوان